السلام عليكم، صباحكم بالخير، كل عام وانتم بخير. اليوم جبنا لكم بروموسيون جديده بمدينه سطيف في بلاصه عيطوا لها سيتي حشمي بريمي ترونش توال مسجد ابو بكر الصديق. ندخلوا لابارتمون لتروا اللي راهي للبيع. درنا لكم لافكات شونتيون، دوكا عندكم لاف تروا. هذه لا بروموسيون تاع بروموتور باطمه جديده مخدومه جديده افيك بوكس دو فواتور. كاين دي زابارتمون اللي بعناهم تباعوا، وكاين دي زابارتمون اللي مازالوا ما تباعوش. ما بقاوش بزاف. البلوك فيه 4 ايطاج، وشاك ايطاج فيه 2 زابارتمون. هذه لابارتمون راهي جايه في الريتشوسي. كي نقولوا ريتشوسي دونك تطلع هاهم درجات يطلعهم، تطلع 5 درجات. الباب تاع الدخله وندخلوا نطلعوا في الدروج باه نلقاو لابارتمون لاف 3. دونك كي نقولوا ريتشوسي تطلع لها بواحد 5 درجات باه تلحق لابارتمون لاف 3. هاي لاف 3 اللي فيها 86 متر كاري، 86 متر مربع. لافونتاج في هذه لا بروموسيون انك تسلك بالتقسيط، تسلك بار فاسيليتي، تسلك اون 2 ترونش، تمد 50% دوكا الدفعه الاولى كي تبغى تشري، ونهار يخلص البروموتور لا بروموسيون هذه تكمل له الباقي. كيفاش تكمل له الباقي؟ تشري لابارتمون تعطيه 50%، يدير لك كونترا دو ريزيرفاسيون على لابارتمون اللي شريتها وتخيرها كل شيء اللي بقاو بيان سير ما بقاوش بزاف. تشريها تعطيه 50%، يدير لك كونترا دو ريزيرفاسيون، ونهار تخلص لا بروموسيون ويعطيك المفتاح تاع باه تسكن تكمل له دراهمه. لا بروموسيون هذه باش يكون في عين الجميع موا تاع افريل يكونوا واجدين، فان دافريل يكونوا واجدين. كويزين، هذه لا كويزين باش يكون في عين الجميع. كويزين راح تكون ايكيبي باه نتفاهموا مليح. طرافو راهم يخدموا الماسوات، لي طرافو راهم اون كور باش يكون في علم جميع المشاهدين والمشاهدات. حنا بزاف عندنا مشاهدات يتبعونا بزاف نحترمهم بزاف. وبمناسبة عيد المرأة نحيي كل مرأة جزائرية داخل الوطن وخارج الوطن، ونقول لها كل عام وانتي بخير أيها الأخت، أيها الأم، أيها الخالة، أيها العمة، أيها الجدة. المهم أي مرأة مسلمة في الجزائر أو خارج الجزائر نقولها عيد سعيد وكل عام وأنت بألف خير. بون، هذه كويزين قلت لكم راهو يكيبيها مولاها باش يكون في علم الجميع. F3 86 متر كاري افيك بوكس دو فواتور. الماء راهو اش 24 باشاو راهي في الكراج تحت، فيها فوق 40 ميل لتر دو. هذه لافونتاج قاعد فيها حوش، هذه فيها حوش ريتشوسي، فيها حوش. الانستالاسيون تاع شوفه سنترال كما تشوفوا. هاي لا بروموسيون باش تعرفوا كما قلت لكم عندنا ريتشوسي بريمير، دوزيام، تروازيام اي كاتريام. دونك شاك ايطاج فيه 2 زابارتمون. كاين اون تو 8 فوازان، 8 ابارتمون اللي راهم لهنا في هذه لا بروموسيون جديده جايه في قلب سيتي حشمي بمدينه سطيف توال مسجد ابو بكر الصديق. المسجد توالك، ايكول بريمير توالك، سيام توالك، ليسي توالك، المرشي توالك، المحلات كامل توالك. راهي جايه في بلاصه استراتيجيه هامه جدا بمدينه سطيف. هذه بالنسبه لسكان اللي راهم يسكنوا خارج ولايه سطيف باش يعرفوا وين جات هذه لا بروموسيون. هذه بلاكار تدفينا بيان سير، راهم اون كور. قلت لكم لي زابارتمون يخدموا فيهم راهم اون كور.
كما كتشوفوا انترفون بيان سور سوباسمون مخدومه توتور اون عندي صافي سوباسمون توتور طيب بيان فيني اوكان ديفو في لي جوان. شوفوا الله يبارك البناء الجزائري يعطيه الصحه البناء الجزائري ونوجه له تحيه خاصه ربي يعاونوا الخدمه تاعهم نظيفه لي ماسون يخدموا في خدمه نظيفه بأتم معنى كلمه. بون باش نبداو شوفوا الله يبارك الهول. نبداو بالصالون. هذه راهي اف 3 86 متر كاري صالون كاري توتور. شوفوا الصالون طيب بيان فيني بلافون مخدوم خدمه نظيفه بأتم معنى الكلمه. كل يوم نجيب لكم لي زابارتمون كل يوم نتعبوا احنا باش نتوما تستراحوا. كل يوم لازم لي زابارتمون نخلقوهم عليكم ولفناكم في الجديد وكل يوم نجيب لكم جديد نتعبوا احنا باش نتوما تستراحوا. ان شاء الله نكونوا ديما مرضينكم وديما ترضوا علينا. المهم يكون عجبكم الحال. انتر بليز مولفين نعطيكم كلش ونبقاو ديما نعطيكم كلش. دار سول لافونتاج قلت لكم سلكو اون دو ترونش. تشري ابارتمون من لي زابارتمون هادو تسلك 50% للبروموتور يعطيك كونطرا تاع كونطرا دو ريزيرفاسيون تاع لابارتمون اللي خيرتها وبعد ما يخلص البروجي تاعو كامل مره تكمل له درامو ويدير لك واطك عند الموثق والثقه فالوثيقه. فنادر تخرج الحوش مليحه لي سوسي كمال هذه باهيه بزاف وجايه مشرحه. بيبان كما تشوفوا بيبان اون بوا. شوفوا الله يبارك قبل ما يتنتاو شوفوا لي فان تحطب بريمي شوا كما كنتو تشوفوا فيه. شوفوا لي فان تاع البيبان شوفوا لي فان تاع واحد في بالو طيب بيان فيني. بون درنا الصالون دوك نروحوا لي شومبر. بلافون مخدوم كامل بلافون كامل بلي سبوتس. شومبر نيميرو 1 شنابر كبار دي زاف 3 اي قد حبه وحده اف 3 وحده في دابا كيبقى في الريت شوسي تبيعو كامل. هذه فيها 86 متر كاري قلت لكم افيك بوكس دو فواتور. هذا هو البوكس. هاو من البوكس نهبطوا له من البوكس. هاو الباب تاع البوكس باب كبير افيك تيليكوموند بيان سور يكون فيه كاميرا دو سيرفيونس من بعد وتهبط كاري لا فواتور تاعك. لاسانسور ما كانش نفهموا مليح. البلوك هذا اللي فيه 4 ايطاج او ما فيش لاسانسور باه نتفاهموا مليح يا جماعه. شومبر 1 درناها نديرو شومبر نيميرو 2 هذه راهي اف 3 شنابر كبار كما كتشوفوا راهم براسك فيني خالصين 80% واجدين افيك شوفاج سونترال بيان سور باش يكون في علم الجميع. هادو راهم افيك شوفاج سونترال الكسب تاع لي رادياتور راهم خارجين دونك الانستالاسيون تاع شوفاج عقبه. المهم نتوما تسالوا تديهم فينيين بالشوفاج تاعهم مخدومين قاضي حاجه واجدين تدي غير المفتاح وتلقى حتى مسيقه. فناتر دوبل فيتراج كما كنشوفوا فيهم افيك بولي افيك باروداج. هذه جاي فريد سوسي كي نقولوا لي سوسي هاو كيفاش تبانكم جايه مع الطريق مع لي فيلا. بون هذه لابارتمون اللي فيها 86 متر كاري السومه تاعها مليار و450 مليون. بون واش مازال نعمل ما درناش سي كمال سينا سال دو بان. هذه سال دو بان كما كنشوفوا هذه سال دو بان كمان حاجه معايا نقله هاي واجده
خاطر يحطوا الحوايجها برك. بورت اون بي في سي، زيد طواليت وبقات لا كويزين. كويزين ما درناش. طواليت حاجيكم ان بوست بلافون اي وجده هذه خاصة. بورت اون بي في سي. كويزين وين راهي؟ بقاتنا لا كويزين. دوك نديروه هنا. هذه تابعة لابارتمون لاف 3 باش تكون في عند الجميع. هذه تحب دير فيش حاب دير فيها دير فيها. هذه تابعة لابارتمون لاف 3. هاي نقلة حاجتكم. لافونتاج كي تابعة لابارتمون. هنا هاو البوكس دو فواتير، هاهو هذا هو بوكس دو فواتير هكذا. وهذه تابعة لابارتمون. هاي لابارتمون كاينة فناتر تاع الشومبرا تابعة لابارتمون. هذه السطحة هذه سطحة كبيرة مليحة بزاف. يربحها مول لابارتمون لاف 3 يربحها في لابارتمون تاعو. زايدة هكذا باش تشوفوه مليح. هذه كاملة زايدة في لابارتمون لاف 3. لا كويزين، هاي لا كويزين. لا كويزين تلقاوها ايكيبي. لا كويزين ايكيبيها البروموتور باش تكون في علم الجميع. راكم تديوها ايكيبي. هكذا مخدومة واجدة. بقات غير ليكيبمون تاعها. ليكيبمون تيكيبا كي يخلصوا خدمة لي ماسون. لي بورت اون بي في سي، لي بورت كوليسونت، راداتور، لي ثاني انستالاسيون تاع الماء تاع كلشي عاقب. هنا كاين حوش مليحة كي عاد فيها حوش. درناه راني عاودتها دوزيام فوا ما يهمش. ليسونسيال درتها دو فوا ما يهمش. في الإعادة إفادة. بون واش نقول لكم؟ هذه لا بروموسيون بلوك فيه 4 ايطاج. شاك ايطاج فيه 2 ابارتمون. لا بروموسيون فيها 8 ابارتمون كاملين. واش نقول لكم؟ كاينه لابارتمون هذه اللي راهي للبيع اف 3 هذه جايه فري سوسي فيها 86 متر كاري افيك بوكس دو فواتور. البروموتور طالب مليار و450 مليون. شوفها سنترال بوكس دو فواتور فيها كل شيء باش يكون في علم الجميع. نزيد نقول لكم تسلك اون دو ترونش. تسلكو بار فاسيليتي. تمدوا دوكا 50% للبروموتور يعطيكم الكونترا باسمكم تاع لابارتمون. هذا هو لافونتاج. وتكمل كي تكمل درامك بعقلك. نهار تخلص لا بروموسيون وتخلص لابارتمون تاعك وتوجد مره كي يبغى يمدك المفتاح للبروموتور يتكملوا دراهمو ويوجدك لي بابي تاعك. بون واش كاين في لا بروموسيون هذه؟ كاينه قلت لكم 2 ابارتمون اف 4. درت لكم قبيل واحد شونتيون جايين في الدوزيام ايطاج. تاع الدوزيام ايطاج هذو زاف 4 فيهم 100 متر. داروا مليار و700 مليون. لابارتمون اف 4 فيها قلت لكم 100 متر دوزيام ايطاج افيك بوكس دو فواتور. وكاينه ابارتمون اف 4 في الكاتريام ايطاج دارت مليار و600 مليون افيك بوكس دو فواتور في الميم بلوك بيان سور. وكاين ابارتمون اف 4 في الريسوسي فيها 100 متر دارت مليار و750 مليون. دونك هذوما ليزابارتمون يبقاو لنا في لا بروموسيون هذه اللي جايه في سيتي حشمي بريمي ترونش توال ابو بكر الصديق المسجد باش يكون في علم الجميع. هنا لافونتاج في لا بروموسيون هذه تسلك اون دو ترونش. تسلك يعني بالتقسيط. تمد 50% ويمد لك البروموتور الكونترا تاعك. وكي تخلص لا بروموسيون مره تكمل له 50% اللي بقات ويوجد لك واعطيك عند الموثق. لا بروموسيون هذه بقات لها خدمه تاع شهر. نفهموا مليح فان افريل يكونوا واجدين. دونك درنا لكم شونتيون في الاف 3 ودرنا لكم شونتيون في الاف 4 وعطيناكم كل التفاصيل تاع الثمن تاع كل وحده فيهم وكيفاش الاجراءات تاع السلاك. دونك اي واحد انتريسي يعيطنا في التليفون اللي هو 06 61 59 91 96 بالعربيه 06 61
59 91 96. لي دو باج فيسبوك تاعنا، الاولى اون فرونسي خير مزاره، والثانيه باج فيسبوك تاعنا اللي هي اون فرونسي خير مزاره ايموبيلي. تحبوا تخشوا قناه يوتيوب تاعنا اون فرونسي تكتبوا خير مزاره ايموبيلي، تلقاو سابوني، اقلبوها ابوني، اضغطوا على ابوني تولي ابوني وتشوفوا كلش معنا. وتحبوا تجيو للمكتب تاعنا في السينيستال، بيرو دافير تاعنا جاي في السينيستال باتيمون نعاود باتيمون في الكرون بولفار كيما رابح اللي يخدم لي راديو تاع السيارات مع لاكور كاين ثم داخل حوانت، وداخل البيرو تاعنا جاي بيرو داخل لاكور لاليكوبون تاعها جاي نوار مكتوبه بالجون، مكتوبه بيرو دافير خير مزاره تليفون موبيليز. دونك من حبيتوا تديو مزيد من المعلومات على هذه لا بروموسيون ولا اي بروموسيون تحبوها، عندنا بزاف لي زابارتمون، لي فيلا، لي ميزون، لي لوتيران، لي لوكو، لي زونغار. عندنا ثاني نديروا ثاني باش يكون في علم الجميع، نديروا ثاني اشهار بانتامو، نديروا لا بيبليسيتي ثاني رانا نديروها. دونك اي واحد يكون انتريسي، مام عندنا حتى في اسطنبول بتركيا لي زابارتمون للبيع، عندنا مكتب في اسطنبول تاعنا، اللي يحب يجي في اسطنبول يجي لنا المكتب نعطيوه كل التفاصيل. اروحوا لنا المكتب تشربوا قهوه. واش كاين كمان اخو في البيرو؟ قهوه كاطو كاين كلش. شو كمان القهوه تاعك خلص بها القهوه؟ لا تشربها انت واش خلصتها انت؟ انا خاطي تشري اليوم الكبسول. اليوم زين نشري الكبسول نشري. خلاص كمل عرضكم للمكتب. اروحوا الى المكتب، اي واحد يجي المكتب. حتى كاينه ملاحظه نسيت نقول لكم البارح، كاينه ملاحظه كي تلقاو مكتب مغلق كاين رقم الهاتف، عيطوا لنا في التليفون، حنا رانا محكومين، رانا ما نقعدوش بتاتا. الصباح نكونوا عند الموثق، نكونوا عندنا كتابه عند الموثق، وفي المساء نديروا فيديوهات. دونك كي تعيطوا لنا في التليفون 10 دقائق يا يجي خير مزاره يا يجي شريكي كمال وذراعي اليمن وينحبوا بزاف. كانت معكم في التعليق كالعاده خير مزاره. سلام.